السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا حل لأهم مشكلتين ممكن تواجهك عند التحديث من ويندوز 10 لويندوز 11. مشان ما أطيل عليكم خلينا نبدأ، ولكن بالبداية لا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب إن أعجبك الفيديو وانحلت معك هذه المشكلة. بسم الله نبدأ. طبعا هذا ويندوز 11 بعد ما قمنا بحل المشاكل والحمد لله. لو ذهبنا إلى قائمة الإعدادات، من الإعدادات نختار ويندوز أبديت، راح تظهر عندنا هذه القائمة أو هذه الشاشة أبديت فايلد أو تعذر التحديث. طبعا إن شاء الله نقوم بهذا الفيديو بحل مشكلتين أساسية، ولكن بالبداية لازم ننزل برنامج بي سي هيلث تشيك طبعا لمعرفة أسباب تعذر التحديث. بعد ما قمنا بتنزيل البرنامج، طبعا أنا راح أترك لك رابط البرنامج أسفل الوصف. بعد ما قمنا بتثبيت البرنامج نضغط على تشيك ناو، راح تظهر عندنا هذه المشكلتين. احنا هذه المشكلتين إن شاء الله اليوم نقوم بحلها. بالنسبة للمشكلة الأولى هي عبارة عن مشكلة في القرص الصلب الموجود على جهاز الكمبيوتر عندك. كيف نعرف أنه القرص الصلب هو سبب المشكلة؟ نذهب إلى جهاز الكمبيوتر، نختار منه مانجر أو إدارة إذا كنت تستخدم اللغة العربية، ثم نضغط على ديسك مانجر مينت، نختار القرص سي، نضغط بالزر الأيمن ونختار الخيار ما قبل الأخير أيضا. راح تظهر عندنا هذه القائمة، نختار منها فوليوميس. نلاحظ أنه طريقة الكتابة اللي موجودة على القرص الصلب أو ماستر بوت ريكورد هي من نوع NBR. طبعا نظام ويندوز 11 يحتاج إلى خاصية الكتابة أو التسجيل عليه من نوع GPT. طبعا راح نقوم بتغيير من NBR إلى GPT، ولكن هناك عدة خطوات لازم تتابعني على جهاز هاتف أو على كمبيوتر ثاني حتى ما تتوه. قم بالخروج من هذه القوائم. نذهب أيضا إلى قائمة الإعدادات، من الإعدادات نذهب إلى Update of Security، نختار Recovery أو استيراد، نضغط على Restart Now أو إعادة تشغيل الآن. طبعا بعد إعادة التشغيل تظهر عندنا هذه القائمة، نختار منها الخيار الثاني. من الخيار الثاني أيضا تظهر عندنا قائمة ثانية، نختار منها Advanced Option. طبعا راح تظهر عدة خيارات، نختار الخيار لغة الكتابة على السي، طبعا هاي إشارتها Command Prompt، نضغط عليها راح يعيد جهاز الكمبيوتر إعادة تشغيل ويدخل على نظام التشغيل ويندوز. طبعا لو كنت منزل كلمة سر لجهاز الكمبيوتر أول ما فعلت الويندوز 10 لازم تقوم بإضافتها، بعدها تدخل راح تظهر عندنا هذه القائمة. هذه القائمة بدنا نحذر منها ونكتب الكتابة اللي موجودة بشكل صحيح وكامل. نكتب mbr2gbt.exe/convert مثل ما هي مكتوبة بالضبط، ونضغط على انتر. بعد الضغط على انتر راح يقوم بتحويل صيغة الكتابة على القرص الصلب من MBR2 إلى GPT. طبعا ننتظر حتى الانتهاء. ظهور هذه القائمة مرة أخرى هي C Windows System 32. قوم بالخروج بالضغط على زر الإكس الموجود بالزاوية، راح تظهر عندنا هذه القائمة. نضغط على إيقاف تشغيل الكمبيوتر أو ريستارت. طبعا مشان حل المشكلة الثانية أيضا TPM بعد إعادة تشغيل الكمبيوتر نضغط على Delete أو F12 أو F2 على حسب اللوحة المستخدمة على جهاز الكمبيوتر أو اللوحة الأم المستخدمة على جهاز الكمبيوتر. أنا اللوحة اللي عندي من نوع جيجا بايت، نضغط على زر Delete. بعد ظهور القائمة نضغط على BIOS، نختار GSM Support، نقوم بتفعيلها، تفعيل الخيارات الموجودة فيها، ونقوم بتعديل الخيارات الموجودة من تحت، ونضع UEFE الأسفل والأعلى منه. ثم نذهب إلى الخيار الثاني Fearless، نلاحظ أنه هون موجود BTT. طبعا هذا هو الخيار BTT لتفعيل TMB 2.0 على أجهزة أو على معالجات انتل. نقوم بتحويله أو تفعيله من Displayed إلى Enabled، ثم نضغط على Save of Exit أو نضغط على F10. يقوم جهاز الكمبيوتر بإعادة التشغيل. بعد إعادة تشغيل الكمبيوتر نرجع نشغل برنامج بي سي هيلث تشيك أو فحص حالة الكمبيوتر لنتأكد إنه هذه المشكلتين حلت أو لا. بعد تشغيلهم نضغط على تشيك ناو،
راح تظهر إشارة باللون الأخضر إنه المشكلة قامت بالحل وإمكانك التحديث إلى ويندوز 11. طبعا التحديث ممكن يجيك خلال يوم أو خلال يومين، أو ممكن بعد ما قمت بإعادة التشغيل مباشرة. طبعا التحديث تأخر يومين حتى أتاني. وهذا هو التحديث، والحمد لله بعد تثبيت التحديث يلزم إعادة تشغيل الكمبيوتر. أنا قمت بتنزيله باللغة العربية، وهذا هو ويندوز 11 أصبح موجود على جهاز الكمبيوتر. طبعا إن شاء الله نكون قدمنا حل كافي ووافي لحل هذه المشاكل المستعصية عند بعض المستخدمين. وبالنهاية لا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب إن أعجبك الفيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.